لأن توجه بالشكر الجزيل للسيد رئيس لجنة المالية السي محمد بوحوت على التقرير المركز وعلى القراءة المختصرة اللي وضع المجلس في واحد الصورة حقيقية، وجعلنا واحد الأرضية ديال النقاش اللي غادي يمكننا نبنيو عليها النقاش ديال الميزانية ديال المقبلة لسنة 2014، إلا أنه لابد لي من إدلاء بعض الملاحظات الأساسية واللي هي إشكالية في حد ذاتها، إلا أنها وقعت لنا واحد النوع ديال اللبس والالتباس من خلال قراءتنا لهذه الورقة المالية اللي تعتبر الميزانية هي ورقة مالية يسجل فيها بطبيعة الحال المداخيل والنفقات. في الوثيقة اللي بين يدينا لما كنمشيو المبالغ المقترحة لسنة 2014 نجد على أن الأرقام لم تتغير بعد عقد اللجنة المالية اجتماعات، بحيث نجد في كل الفصول التي اقترحت لجنة المالية الإضافة فيها بقت تلك الفصول يعني على ما كانت عليه، وهذا ربما أعتقد أن هذه الورقة المالية أنجزت قبل عقد اللجنة المالية اجتماعها، وبالتالي فكان لنا لبس لولا أنه هذه القراءة اللي كيف ما قلت دار السي محمد بوحوت لهذا التقرير المالي. عليا بعجالة السيد الرئيس باختصار أن المداخيل أو الميزانية ديال سنة 2014 لا تنسجم مع طلبات وانتظارات الساكنة والمجلس بصفة عامة، بحيث نعتبرها ميزانية ضعيفة وضئيلة جدا لا تنسجم مع تطور المدينة ومع كذلك النمو الديموغرافي التي تعرفها هذه المدينة العزيزة علينا جميعا. وبالتالي فلا بد من دائما هذه المحطات نقترح لابد من اجتهادات ومن بحث على مداخل وموارد إضافية لكي نتمكن كمجلس تلبية كل طلبات ورغبات المواطنين بهذه المدينة. علي باختصار هذا حالنا، والمغرب والعالم بصفة عامة يعيش أزمة ويعيش نكسة اقتصادية على جميع المستويات، ولكن يجب علينا أن نشمر على سواعدنا من أجل كما أشرت له سابقا من أجل البحث وكذلك رفع الميزانية ومداخل الجماعة. يقول السيد الرئيس في بعض الاقتراحات لأن لا يمكنني أن أناقش الميزانية كيف تصرف ولماذا لا تصرف، لأن التجربة متواضعة ندير ولايتين داخل المجلس الجماعي، ولايتين على مستوى غرفة صناعة الجلية لسوات الكاميرون بالصرف، وثلاث ولايات بالمجلس الإقليمي، جعلتنا يعني تكون لنا بعد التجربة المتواضعة. وندوز السيد الرئيس المقترحات بما أن هناك فائض، بما أن هناك يعني واحد لوغمونطاسيون، واحد الزيادة في لا تاكس في تيفيا، لا تاكس سور لا فالور اجوتي، في الضريبة المضافة على القيمة 50,000 درهم كما سجلته من مداخلة السيد الرئيس المحترم. اقترح إضافة 30,000 درهم للفريق الرياضي نظرا للذائقة المالية التي يعرفها هذا الفريق، وترجع الحصة هي 150,000 درهم بدلا من 120,000 درهم أو 100,000 درهم في السنة الفارطة. كذلك السيد الرئيس اقتراح يعني لم يأتي في اقتراحات لجنة المالية والاقتصادية إضافة مبلغ لدعم التندرس الدراسي، ونحن نعرف في هذه الأيام أن الجمعية اللي كتسهر على تدبير التندرس أو يعني دعم التندرس خاصة النقل الجامعي تتخبط في ذائقة مالية كبيرة. اقترح إضافة 50,000 درهم من هذا المبلغ إلى جمعية التندرس. كذلك سيد الرئيس لما نتحدث عن مجال الكهرباء، فأنا أضم صوتي بطبيعة الحال إلى الجماهير وإلى الساكنة خاصة المتواجدة في بعض الأحياء اللي هي أصبحت اليوم وسط المدن الحضاري، ويعني محرومة سيد الرئيس من مادة أساسية ألا وهي الماء والكهرباء، ليعقل أنه في هذه التطور اللي كيعيشوا العالم واللي كتعيشوا بلادنا أنه لازمنا نسمعوا ونرى أنه بعد السكان يعيشون على الظلام الدامس ويعني بدون ماء. فلذلك أنا نلتمس السيد الرئيس أنه لابد من المجلس أن يعني يقوم بمجهود جبار وكبير. أنا أعلم جيدا، أعلم وعلم اليقين على أنه هناك يعني لقاءات متعددة مع السيد عامل مع السيد والي الجهة الشرقية، لأنه لابد من تفهم لهذه
المعضله الكبيره، لان هناك بعض يعني العائلات اللي حقيقه لم يفرحوا ولم ينعموا بفرحه العيد، لان كل يعني سميتو اللحوم لم يجدوا بطبيعه الحال الالات المبرده، لان نظرا لعدم تواجد هذه الماده الاساسيه داخل منازلهم، وبالتالي يعني هذه الاضاحي لم يستفيدوا بها، بل ربما انهم يعني وضعوها حتى هي الاخرى في مجال النفايات. وبالتالي حتى لا اعطي السيد الرئيس، وحتى لا تكون هناك يعني بعض المفاهيم يعني مغلوطه على اننا نلعب على هذا الحب او نريد من ورائه يعني اشياء، فلذا التمس وانا احد من مكونات المجلس كفريق كامل تحدث باسم زملائي في الفريق، اننا مستعدين نتحملوا مسؤوليتنا ونوقعوا. حنا كفريق مستعدين نوقعوا، واللي بغى ديك الساعه يجي يحاسبنا علاش عطينا المواطنين يتمتعوا بهذه الماده الكهرباء او ديال الماء، او لا، حنا مستعدين، ما يخلعنا حتى واحد كيف ما بغى يكون نوع. بالتالي اللي خلعنا هو يخلعنا انه هذا المواطن يبقى محروم، اما باقي شي حد اللي غادي يخلعنا حنا ما غاديش نخرجوا على الاطار اللي هو قانوني، اللي عنده ارض كيتملكها ملكو، يعني كيتملكها وعنده الدار ديالو مبنيه وسط المدينه، والماء من ورائه وامامه وعلى جنباته وهو محروم من هذه الماده. فاحنا مستعدين السيد الرئيس، انا واحد كنتكلم باسم الزملاء ديالي، حنا مستعدين نوقعوا على اي حاجه لتسويه هذا الموضوع. دونك ما غاديش نطول فيه بزاف، وهذا كيطلب منا الاستعجال. زوين هذا المشكل بعد البلديات محلول، وان كان فيه جزر وفيه قانون على المستوى الوطني، فالمكونات ديال المدينه على مستوى المدينه من سلطات محليه ومن جماعه تتفهم هذا الوضع وكيحلوا المشكل في ثواني. كيخرج السيد الباشا مرفوق بالسيد رئيس الجماعه، كيديروا المعاينه المعني بالامر، الا عنده تصفيف، عنده التملك، عنده البناء يعني فيه السمك فيه الجوده، فكيديروا واحد التسويات الوضعيه وكيحلوا هذا المشكل. لان ما نخليو السيد الرئيس راه كثير ما كاينش فقط في دوار القراقشه، بل هو متواجد لا في دوار لافيري ولا في عدوات ولا في النضر. كل المواطنين من الظروف المعيشيه ديال المواطنين لا تسمح باش الناس يمشيو من يكرهوا، كما قال المستر، من يكرهوا الكباب. شكون اللي كره يكون في شارع محمد الخامس ولا في شارع ولا في وسط المدينه وعنده امكانيات؟ لذلك السيد الرئيس غادي يسد هذا الباب، ما نطولش فيه بزاف، ويمكن يطلب من بعد يتحدث فيه يعني ساعات طوال، ولكن الاهم والمهم هو انه لغه الكلام نحاول ان يعني نرجع الى لغه الفعل ونفكوا هذا المشكل.